مساء الخير. مساء النور. تفضل. لوحدك؟ واضح انك لوحدك. اتفضلي. عشاني؟ يعني قلت لازم اعبر عن امتناني ليكي. ليه؟ تعبت معايا بصراحة. مرة رقم تليفون سباك، مرة بسرق نعناع من الجنينة. وتسامحي. الله، انت بتحبي المزيكا؟ انا كمان بحب المزيكا. فين؟ رايحة لماما. يعني هتقعدي شوية هناك وترجعي؟ لا. اه. هقعد هناك على طول. على طول؟ ايه السبب؟ مش عايزة اقول. غريبة. مع ان اي تصرف بعمله لازم ابرر لك. ولا ده حق ليكي ولغيرك لا. لو سمحت مش وقت فلسفة. اه. بس دي طريقة كلامك. فمن حقي بقى اتكلم بطريقتك. عن اذنك. قررتي ولميتي هدومك وماشيه مش همك حد، حسساني انك عايشه لوحدك في البيت. طب ما انا عايشه لوحدي في البيت، تقدر تقولي انا اعرف عنك ايه؟ كل حاجه. زي ايه؟ صحابي، شغلي، كل حاجه انا بحبها. وايه تاني؟ ايه تاني؟ ايه اللي مخبيه؟ انا مش مخبي حاجه. انت كذاب وغامض
وكل حياتك أسرار. مين قال كده؟ ممكن تقولي أنت اتجوزتني ليه؟ إيه الكلام الفارغ ده؟ أنت إنسان أناني ما بتفكرش غير في نفسك، ما عندكش أي إحساس بالبني آدم اللي عايشة معاك، وأنا اللي غلطانة إني صدقت كلامك وكل حاجة، لأن كل ده كان كذب كذب. استني هنا، ما ينفعش تقولي قبل ما أفهم. افهم اللي تفهمه بعيد عني. لا مش بعيد عنك، انت لسه مراتي. سيب ايدي. مش هسيبك. عارفه ليه؟ انا كنت مستني اللحظه اللي اشوفك لسه بتكدبي. انا عمري ما تخيلتك ممكن تعملي كده. قلت لك 100 مره لو مش مرتاحه معايا قولي لي وانا اسيبك، بس خيانه لا. خيانه ايه؟ انا مش فاهمه حاجه. مش فاهمه عشان كدابه. انا؟ ايوه انت. انا عمري ما عملت كده. كنت عند طارق اللي اجر الفيلا اللي قدامنا. بتعملي ايه؟ جالك وقعد معاك للصبح بيعمل ايه؟ انت فاهم غلط. لا فاهم صح. انا شفت كل حاجه بعيني. شفت ايه؟ انت طبعا فكرتيني اني سافرت. ها؟ انا ما سافرتش. انا خرجت من هنا رحت اجرت الشقه اللي قدامك. عارفه ليه؟ علشان اراقبك واشوف كنت بتعملي ايه من ورايا. انت كذاب. انت سافرت ومع ريهام. ريهام مين وبتاع مين؟ بطلي حوارات بقى وكدب، بطلي كلام ملوش معنى. تعرفيه منين؟ معرفوش. كدابة. مش خرجتي معاه؟ مش جالك؟ مش رحتي له؟ ايوه لكن انت فاهم غلط، خليني اشرح لك. لا انا مش فاهم غلط. انا فاهم كل حاجة صح. انا عرفت كل حاجة. خلصت. زهقانة. تعبانة. شوية مش طايقة نفسك. شوية تقولي لي انت خاين. كل ده عشان عايز تطلعي وتروحي عند حبيب القلب. خالص والله ابدا ما حصلش. انت بتعملي عنده ايه؟ كنت بتقولي ايه؟ عاجبك في ايه؟ انت مجنون. لا مش مجنون، كان بيروح لك ويجي لك ليه؟ انطقي. والله ما حصل. انت كذاب، ابعد عني. انا مش مجنون، انا مجنون عشان حبيتك. مجنون علشان صدقتك. مجنون علشان حبيتك. انا هقتلك. انا هقتلك. تعالي تعالي هموتك. والله العظيم كل اللي ده وهم. والله وهم. وهم ايه؟ انا شفت كل حاجه بعيني. افتحي. والله مش صحيح. والله مش صحيح. وهم. اللي انا شفته وهم صح. مش صحيح. كل اللي في دماغك مش صحيح. كذب كذب. تعال يا خينا. تعال هموتك. تعال هموتك خينا. كدابه. ابعد عني. تعال تعال يا خينا. حلو قوي حلو قوي. تعال بيبني. ايه قولي انك ما تعرفيهوش؟ ايه هو جاي بالصدفه؟ اصل الفيلا عندنا منفذه على الشارع، كل جاي ورايح بياخد استراحه عندنا. مش كده يا شمس الشموسه؟ انت تقصد ايه؟ انا مش فاهم حاجه. والله العظيم انت فاهم غلط. كل اللي اعرفه عنه ان هو جارنا، رحت زرته مره، لكن هو ده كل اللي حصل. انا اقول لك ايه اللي حصل. فهموني ايه اللي حصل. انا مش فاهم حاجه. انا فاهمك. لا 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 لا. انت عامل كده ليه؟ لا لا ما تتجننش. لا لا.